نحن تعبنا يا اخواني، نحن تعبنا واتدمرنا، نحن ما عارفين نسوي شنو، ناكل عيالنا شنو، اولادنا دايرين قروش يمشوا. المواصلات غلي، البنزين غلا، السكر غلا، الزيت غلا، الرغيف غلا، الرغيفه بقت الاثنين بألف، هسه من بكره بتبقى الرغيفه الواحدة بألف، واحتمال تبقى النص رغيفه بألف. نسوي شنو نحن يا اخواننا؟ احنا تعبنا، رجالنا وينون؟ ما عندنا رجاله، رجالتنا ماتت، الحكومة ماتت. الما داير يقوم مظاهرات يقعد في بيته، ما في زول يمشي الشغل، وما في زول يمرق يشتري بنزين، وما في زول. وانا اسمي مكبس، اللي بيعرفني يعرفني، والما بيعرفني يكلم الما بيعرفني. انا ساكنة الشقله مربع 12، اسمي مكبس محمد الامين. اي رجاله ماتت، العزة لله وللوطن. دي بشترة دي، ده دمار ده يا اخواننا، يا اخواننا ده دمار ده. انتوا ما جايبين خبر، قاعدين في البيوت، الناس عندها قروش، احنا ما عندنا قروش، ما عارفين ناكل، ما عارفين نشرب، ما عارفين نتوصل، ما عارفين. البشير نايم في بيته. صحيح الرجالة ماتت، الرجالة ماتت صحيح. اسمي مكبس، الما عارفني زال مني في الشقة مربع 12.